الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين ورسوله النبي الكريم الأمين المكين الحنين الرؤوف الرحيم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلوا عليه. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله، وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا نور الله. ہرے رحمت دا دریا الہی تے ہر دم وگدا تیرا، یہ ایک قطرہ بخشی مینوں تے کم بن جاوے میرا. عدل کریں تے تھر تھر کمن اونچیاں شاناں والے. فضل کرے تاں بخشیں جاسن بڑے بڑے عیباں والے. الہی بحق کے بنی فاطمہ کے برقول ایمان کنی خاتمہ. اگر دعوتن رد کنی ورکفول منو دست دامان آل رسول. الہی بحق محمد رسول ہم گناہگاروں کی التجائیں اپنی بارگاہ میں کر قبول.